الحمد لله برحمته اهتدى المهتدون، بعدله وحكمته ضل الضالون، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، لا يسال عما يفعل وهم يسالون، واشهد ان محمدا عبده ورسوله تركنا على المحجه البيضاء لا يزيغ عنها الا اهل الاهواء والظنون، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، عباد الله، يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حق تقاته يقول ابن مسعود رضي الله عنه، وهو أن يطاع فلا يعصى، ويذكر فلا ينسى، ويشكر فلا يكفر. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا رحمه الله وإياكم بأن عدم العمل بكتاب الله عز وجل وترك سنة النبي صلى الله عليه وسلم واتباع ما تقتضيه الشبهات وما تميله الشهوات منهج الفاسقين وديدن الفاشلين. ولذلك يقول الله عز وجل: ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقيه فأولئك هم الفائزون. يقول ابن كثير رحمه الله في تفسيره: فأولئك هم الفائزون، يعني الذين فازوا بكل خير وأمنوا من كل شر في الدنيا والآخرة. فعدم طاعة الله عز وجل وترك سنة الرسول صلى الله عليه وسلم يعني الفشل في الدنيا والآخرة، وما أكثر الفاشلين أيها الأحبة. والدليل في كتاب الله تعالى: ولكن أكثر الناس لا يشكرون، ولكن أكثر الناس لا يعلمون، ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله، إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون، وأكثرهم الفاسقون. قال: وأكثرهم الكافرون، وأكثرهم للحق كارهون. وغير ذلك من الآيات تدل على الفاشلين في هذه الحياة كثر ليس لهم عدم ولا حصر، ولا يشك في ذلك إلا جاهل المكذب بكتاب الله عز وجل. عباد الله، ومن مبادئ الفاشلين البحث عن مبررات لفشلهم وإيجاد أسباب واهية لضلالهم وزلهم، يجعلونها كالشماعة يعلقون عليها سبب انحرافهم عن الصراط المستقيم وضلالهم عن الطريق الطويل. حالهم كحال الذين ذكر الله عز وجل في كتابه: ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا: وجدنا آباءنا لها عابدين. قالوا: نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال: هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا: بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نبي إلا قال مترفوها: إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. جعلوا ما توارثوا عن آبائهم وأجدادهم مبررا لانحرافهم وضلالهم. ومثله اليوم سماعة العادات والتقاليد المنافية لكتاب الله عز وجل وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ويوجد في المجتمع من يتمسك ببعض العادات والتقاليد السيئة المورثة أشد من تمسكه بكتاب الله عز وجل. أو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى: الواجب على كل مسلم أن لا يعتمد على العادات، بل يجب عرضها على الشرع المطهر، فما أقره منها جاز فعله وما لا فلا، وليس باختيار الناس للشيء دليل على حده. فجميع العادات التي اعتادها الناس في بلادهم أو في قبائلهم يجب عرضها على كتاب الله عز وجل وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام. وما أباح الله ورسوله فهو مباح، وما نهى الله عنه وجب تركه وإن كان عادة للناس. ويقول الحافظ
حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. يقول ابن سعدي رحمه الله تعالى في تفسير هذه الآية الكريمة: هذا أعظم دليل على وجوب محبة الله ورسوله وعلى تقديمها على محبة كل شيء، وعلى الوعيد الشديد والغضب الأكيد على من كان شيء من هذه المذكورات أحب إليه من الله ورسوله وجهاد في سبيله. وعلامة ذلك أنه إذا عرض عليه أمران أحدهما يحبه الله ورسوله وليس لنفسه فيه هوى، والآخر تحبه نفسه وتشتهيه ولكنه يفوت عليه محبوبا لله ورسوله أو ينقصه، فإنه إن قدم ما تهواه نفسه على ما يحبه الله دل ذلك على أنه ظالم تارك لما يجب عليه. فاتقوا الله عباد الله واحذروا كل من يخالف شرع الله حتى وإن كان من عادات الآباء والأجداد. فأمامكم يوم كما قال تبارك وتعالى: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أما بعد عباد الله، العادات السيئة، وهي العادات السيئة التي توارثها بعض الناس عن آبائهم وأجدادهم، وهي مخالفة للشرع والدين وجالبة لسخط رب العالمين: التفاخر بالأحساب والطعن بالأنساب والاستسقاء بالنجوم والنياحة على الميت. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: 4 في أمتي من أمر من أمر الجاهلية لا يتركونهن: الفخر في الأحساب والطعن في الأنساب والاستسقاء بالنجوم والنياحة. وقال: النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من جدران ودرع من جرد. فاتقوا الله عباد الله وأحرصوا على امتثال أمر الله عز وجل، واعلموا يقينا أنكم في هذه الحياة الدنيا في اختبار وامتحان، وأمامكم جنة ونار. تذكروا قول الله تعالى: أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها شربا من حميم ثم إن مرجعهم إلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين وهم على آثارهم يهرعون. ألا وصلوا على البشير النبي والسراج المنير فقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. فقال جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها 10. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين إلى تحكيم كتابك والعمل بسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم آمنا في أوطاننا واستعمل علينا خيارنا واجعل ولايتنا في عهد من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم احفظ لنا ولأمرنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم وفقه الهدى واجعل عمله في رضاك. اللهم ارزقه البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه
واصرف عنه وابعد عنه بما تستر يا رب العالمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر